تدور على وظيفة بالامارات ومانك عم تلاقي، ابو الليل بخلص لك الموضوع. شوف رح خبرك على شغلي، اذا عندك انت ما عم تلاقي شغل، يعني عم تدور عم تدور ما عم تلاقي شغل، نحن بنلاقي لك الوظيفة. مكتبنا لمشكا لموشه، okay، بيلاقي لك الوظيفة اللي عليها اختصاصك، فهمت علي كيف؟ بمعنى اصح يعني انت عم تدور على وظيفة ما عم تلاقي، طب شو اختصاصك؟ عقارات، مهندس مدني، مهندس معماري، structural، ابنيه، على مقاولات، على استشارات، على عقارات، فلافل، شاورما، مطعمجه، بتتوقف على سيخ الشاورما، شو هي مهنتك؟ بتبعت لابو الليل. رح ابعت لك form انا بتعبي فيه البيانات اللي إلك، بعد ما تعبي البيانات هي نحن بنوصلك للشركات. عندنا قاعدة بيانات من 1300 ل 1400 شركة، ما عليك غير تتصل بابو الليل، تبعت له على الواتس، okay، ونحن بنوصلك بالشركة اللي انت بدك اياها. نحن هدفنا من الموضوع عشان تكون عرفان انه نحن نوصل لاكبر قاعدة بيانات، لو نحن بالمستقبل ان شاء الله رح يكون عندنا موقع اعلاني للوظائف في الامارات فقط، وموقع احترافي. هذا الموقع شو رح يعمل؟ الموقع هذا رح يكون على حسب الشيء اللي انت بدك اياه. بمعنى اصح في ناس مثلا بتقول لك اخي انا ما بدي اشتغل مع واحد بشركه مثلا خلينا نقول بشركه بدبي، بدنا نفلتر لك كل الشركات اللي بدك اياها بابو ظبي، او بنفلتر لك كل الشركات الموجودة بدبي لغاية ما انت توصل اللي انت بدك اياه. مثال بسيط، انت اخذ سكن عائلي بدبي، خلينا نقول بالجميره، okay، طيب نحن بنفلتر لك شو في وظائف موجودة بالجميره، okay، بتوصلك لاقرب يعني للبيت اللي إلك. بمعنى اصح ما بدك تغير سكنك اذا بدك تغير وظيفتك، فهمتني كيف؟ فنحن الموقع اللي إلنا بفلتر لك الموضوع لغاية ما تلاقي شغل بنفس المنطقة اللي انت فيها، يعني ما تنتقل على منطقة جديدة، okay؟ طيب ساكن بابو ظبي بالمشرف عند ابو الليل، okay؟ طيب ساكن بابو ظبي بالمشرف، بدك اقرب شيء، شو اقرب شيء عندك؟ مصفح، المنهل، شارع السلام، شارع الكترا، يعني اقرب شيء للمشرف، فهمت علي كيف؟ ممكن يكون شارع الجوازات، شارع، فهمتني كيف؟ فحتى نحن بنفلتر لك موضوع الشغل، موضوع الشركة بالموقع الاقرب لإلك. فهمت شو الموضوع؟ نحن هدفنا موضوع انك انت القاعات البيانات هي تكبر، فهمت علي كيف؟ وتستفيد وتدعي لنا، ماشي؟ وبنفس الوقت بنعبي لك ال form، بنتصل عليك بنقول لك الشركة الفلانية عندها موعد بالموعد الفلاني. نحن شوف بدي خبرك على شغله، نحن عم نبحث وعندنا قاعدة بيانات وعم تكبر ان شاء الله، فهمت علي كيف؟ هدفنا بالنهاية تلاقي شغل، نكبر قاعدة البيانات، وتقول لابو الليل كتر خيرك ويعطيك العافية وتدعي له. سلامات.